النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. ولا يوجد أحد على الأرض أحد يقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. وش هالفضل العظيم! تغرس غراسا في الجنة وتكفر لك الذنوب وتذكر عند الرحمن، ولك دوي تسبيحك له دوي كدوي النحل حول عرش الرحمن. اذكروا الله وانشروها وانقلوها ولا تسكت بعد اليوم أبد.